أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الفلاح. الله أكبر أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا. رواه مسلم. قال ابن حجر رحمه الله: من كان غالب حاله الصدق في يقظته استصحب ذلك في نومه فلا يرى إلا صدقا، وهذا بخلاف الكاذب والمخلط فإنه يفسد قلبه ويظلم فلا يرى إلا تخليطا وقاثا. فالزم الصدق في الحديث ولازم التقوى تظفر بخيري الدنيا والآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال: يا أبت هذا تأويل رؤياي فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أيها المسلمون، الدين كمل بموت النبي صلى الله عليه وسلم، والرؤيا لا يثبت بها شيء من الأحكام. قال الشاطبي رحمه الله: فائدتها أي الرؤيا البشارة أو النذارة خاصة، وأما استفادة الأحكام فلا. والله حفظ نبينا عليه الصلاة والسلام: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل في صورتي. متفق عليه. ومن رأى النبي صلى الله على أنه خير من غيره، ومن رآه على غير صفته الواردة في السنة
هي أضغاث أحلام، والخير في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه، فقال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون: أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفق إمامنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى، وانفع اللهم بهما الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ووفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شرعك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. लगा लो बेटी, सर पे लगा लो।